السلام عليكم. وانت كي داير اخاي محمد؟ وعليكم السلام. تشهد المجيق انت فين هاد الغيبة؟ وقلنا ما كتسول راه نمشيو نشوفو صاحبنا محمد. انت فين غبرتي؟ كي دايرين الوليدات؟ راه جاي نشوفك في سبيل الله، ياك بعدا الامور بخير؟ تاش من ريح اللي صيفطاتك عندي؟ فين عمرك جيتي عندي؟ ياك لاباس؟ لاش جاي؟ لا والو، راه جاي غنتسلف من عندك شي فليسات الا كان ممكن، ها واحد 500 درهم حتى ندير وندير. وبغيت غنعرف اش غدير، دير قدامي. واش دابا ما غتعطينيش 500 درهم؟ ابوس لي يدي ونعطيك 500 درهم. حشومه عليك، حشومه عليك اخويا محمد، بغيتي تدلني على ود 500 درهم؟ والله الا عيب وعار، حيت انا غنبوس لك رجلك باش ترجعهم ليا. حريرك احنا قطع. بعض الناس يا ربي السلامة فاش كيتصلوا بيا ما كرهتش نجاوبهم ونقول لهم الرقم الذي تطلبونه لا يتحدث مع المنافقين حاليا، المرجو إعادة الاتصال لاحقا وشكرا. قطع. دابا غتخايل معايا تمشي للسعودية وتموت تماك وتحلل وتولي بترول ويصدروك الميريكان وتتحول لمواد خام وتديك الصين وترجعك للمغرب على شكل صندالة ديال الميكا، وفي الاخر يسرقوك من الجامع. قطع. ديما كنا كنسمعوا بداك المثال اللي كيقول اللي حشموا ماتوا، ولكن حتى واحد ما كان عارف القصة ديالها. انا غنعاود لكم القصة. واحد النهار شعلت العافية في الحمام ديال العيالات، اللي خافوا خرجوا عريانات واللي حشموا ماتوا. هادشي اللي كاين، ما نخبي عليكم حتى حاجة. يلا قطعوا. واحد الشارفه مسكينه كتمشي كل شهر تخلص في الماندا ديال الفلوس، كتجيها من فرنسا ديال راجلها كان مات في الحرب ملي سينات وخدات.